السلام ومرحبا بكم معايا في nouvelle vidéo. Alors la vidéo ديال اليوم ما جبت معايا حتى شي produit باش انا نوريه لكم، ولا يعني ما جيتش نقترح عليكم شي فيديو، بل جيت ننصحكم بالنسبة للبنات اللي كيلقاو مشكل في الجفاف ديال البشره، البنات ذوات البشرة الحساسه، البشرة الجافه والبشره حتى العادية والمختلطه، اللي كيكونوا كيرطبوا اولا كيعتمدوا الترطيب في الروتين اليومي ديالهم ولكن ما كيلقاوش نتائج. كيفاش يعني كتكون البشرة المهم كتكون البنت اولا كتقول، ولا حتى الولاد علاش لا، المهم كتقول لك راه كنرطب، راه والله الا كنرطب ولكن راه ما كنلقاش شي نتيجه، اولا ملي كتجي يعني دير الميك اب ديالها ولا الماكياج كيطلع يعني شي حاجة اللي ما مزياناش، اولا ال fond de teint كيكون كيشقق، اولا شي بلايص كيكونوا hydratés وشي بلايص لا. غادي ننصحكم نصيحة قبل من كلشي، اكيد غادي نقول لكم الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة نتمنى انكم تشتركوا، تفعلوا زر الجرس وتضغطوا like بطبيعة الحال اذا كيعجبكم الفيديو اللي كنزل. المهم فبالنسبه للنصيحه ديال اليوم، اكيد رانا تشاركت معكم في بزاف ديال les vidéos اللي كنكون كنهضر فيهم على الطريقة الصحيحة للاعتناء بالبشره، الطريقة الصحيحة لتطبيق الروتين يعني اليومي. المهم كاين بزاف ديال les vidéos في القناة، غير ضرب دويره راه كاين الخير، يعني كاين ما يتشاف. المهم نصائح بحال هكا، ولكن يمكن الوقت اللي كنت نصحتكم يمكن في الوقت ديال اللي اقترحت عليكم فيه les crèmes éclaircissantes ولا les crèmes anti-pigmentation ولا الكريمات المبيضه ولا المفتحه ولا التي تقضي على البقع الداكنة، يعني اللي كتكون كتوحد ليا اللون ديال البشرة. كنت قلت لكم قبل ان الا بغيت نتيجة مزيانه او لا اذا بغيت نتيجة يعني اللي هي ملحوظة في وقت قصير، كنحاول انني نخدم la crème على جوج ديال المرات، يعني نديرها يعني l'application الاولى ولا شوف راه واخا كنشوف هكا راه كنشوف هنايا راه ما عنديش حتى شي حاجة كنقرا فيها ولا. المهم غير كنكون ملي كنكون ما صورتش شحال، المهم كنكون كنرتبك وصافي. المهم بالنسبة قلت لكم، كنت قلت لكم على les crèmes ان اذا بغيتها تعطيني نتيجة مزيانه فهي كن appliquer ها يعني جوج ديال المرات. الوقت الاول يعني حد الشمس كتغيب، لان هذوك les crèmes كنكون ممنوعين ان حنا نديروهم في الوقت ديال الشمس، يعني حد الشمس كتغرب، المهم الغروب ديال الشمس كيكون الليل قبل من الروتين ديالي الليلي. يعني كندير l'application الاولى مثلا مع 6 ولا 7 ديال العشية، وكنعاود une deuxième application مثلا من مورا واحد ساعتين اولا 3، يعني مع 9 ولا 10 ديال الليل قبل ما ننعس. هذا كيخلي البشرة هي القضية دايرة باش تفهموا مزيان، دايرة بحال القضية ديال ال double cleansing او الغسل المزدوج اللي كنقولوا، يعني كتاخدي le gel nettoyant ديالك وكتغسلي به النوبة الاولى باش كتحيدي هكا الغبرة، ديك la poussière، داك الجهد ديال الشمس اللي كيكون قبط ليا على la surface ولا على الواجهة ديال la peau. والغسله الثانية كتكون كتمكنني انها كتدخل الداخلاني ديال البشرة ديالي وكتحيد ليا داكشي اللي انا درت، يعني ماشي العوامل الخارجية ديال الطبيعة، داكشي اللي انا درت، يعني ال crème hydratante اللي راه هي لداخل، l'écran، fond de teint، fard à joues، والمهم باقي مواد ولا مستحضرات تجميل. هذا هو كي قلت لكم القضية بحال القضية ديال ال double cleansing، هي هذه هي ديال ال crème hydratante او الكريم المرطب. اذا كنتي اختي كترطبي، من دابا وصلنا باش نديرها هكا في مستطيل ماشي مربع، الا كنتي يعني كترطبي من الناس اللي كترطب ومع ذلك ما كتلقايش نتيجة، خصكم تعرفوا ان بعد الترطيب راه ماشي غير يومين، يعني جوج ديال المرات في النهار ترطيب اكثر. اذا كنت مثلا متبعة مع اخصائية جلدية اولا متبعة واحد العلاج معين، فالترطيب كيخص يكون ليا على راس كل 4 ساعات. غتقول لي كيفاش؟ غنقول لك واخا تكوني دايرة l'écran solaire ديالك، غتحاولي انك في ال sac ديالك ولا في الحقيبة اللي كتكوني كتهزي معاك يكونوا عندك des lingettes stériles اولا دوك المناديل المبلله تكون معقمه ولا خاصة ب les bébés، هكا كتمسحي من بعد 4 ديال السويعات وكتعاودي ت appliquer la crème hydratante ديالك ومن فوق منها l'écran صافي. هذا اذا ما كنتيش كديري un écran اللي هو فيه المرطب او لا écran مرطب. واخا مثلا كي قلت لكم بالليل الوقت اللي كتدخلي بالنهار كتحيدي عليك كلشي، كتغسلي الوجه ديالك قبل ما كتنتقلي الروتين ديال le soir. المهم كتحاولي انك تطبقي ديك la crème ديالك يعني بالليل، وكتسني واحد ساعتين اولا 3 وكتعاودي يعني la deuxième application ولا التطبيق الثاني صافي. هكا نتمنى انها تكون مفهومه، نتمنى انها تكون باينة. هذا هو علاش كي قلت لكم الذات اولا البشرة ما كتكونش كتستافد من الترطيب، لان كنجلس مرة في شحال اولا مرة في النهار ونرطب ونقول انا كنرطب، فلا. المهم ما كيهمنيش الا كنت كندير هذا ال produit هذا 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 اولا حتى هذا، اللي كيهمني هي الطريقة ديال التطبيق تكون كي قلت لكم اذا كنت كنعتمد واحد العلاج اولا متبعة مع اخصائي، فكيهمني انني نرطب على راس كل 4 ديال السوايع. كنت انايا كنتعامل يعني غير مع الذات ديالي، وبغيت ان la peau ديالي تكون في احلى يعني تكون في ابهى صوره، فهذا كيخليني انني نرطب في الصباح قبل من l'écran. في وسط النهار اذا قدرت بطبيعة الحال، واخا يكون المكان ديال العمل، اذا كانت عندي امكانية انني نعاود يعني ن renouveler ديك la crème hydratante. واكثر شيء اللي كيهمني هو بالليل اولا في العشيه، يعني من وراء العصر اولا من وراء المغرب، يعني غروب الشمس، ندير l'application الاولى، نجلس واحد ساعتين ولا ثلاثة بلا ما كنعاود نغسل حتى شي حاجه، كنعاود l'application الثانيه. جربوا هذه القضية وردوا عليا. خليت لكم راحة الله ونشوفكم في فيديوهات واحدين اخرين.